هم اثنينهم خطأوا، ابليس غلط وادم غلط. ابليس انطرد. ليش انطرد ابليس؟ شايل خشمه، ما مقتنع، يعني هو غلطان وهو مقتنع بنفسه شنو؟ على صح. ادم غلط، بس انغلط انكسر ادم. هاي تدل على انه بمجال. مرات اكو واحد، شوف ابليس وادم تتكرر ويانا مرات، يعني شلون واحد يسمع اغاني تقول له يابا حرام، يا شنو حرام؟ شنو حرام؟ شنو حرام؟ هيك تسمع اغاني يابا حرام، لا شنو يابا غيبه، شنو غيبه؟ لا صدق، ادري بيها صدق، اذا مو صدق تصير بهتان. لا لا صدق، هذا غلطان ومصر على انه شنو؟ على انه صح. هذا لذلك الله ما يغفر له، هذا اللي قافض، شو اسوي له؟ واحد اخر لا، حج يمشي صالح، يصلي صلاة الصبح بوقتها، يقرأ قرآن، يتعبد، يحضر المجلس، زين زين زين، اسبوع نزل على الترابي، خربت، نزل على الترابي، ذنب، معصية، يومين ثلاثة، انتبه، قال شنو هاي؟ أنا وهاي السوالف شنو؟ ثوبي هذا قابل. راح قال له ربي بس هالمرة. الله يدري بي، ترى هو مو بس هالمرة، بس الله شو يسوي؟ بعد هو هذا هو هذا، قل له شد حيلك، جاهد، قاوم يا معود، حجي امشي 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 امشي، صالح كاظ روحه، هاي حرام، ما يسولف ويا هاي، ما يحكي ويا هاي كذا، 10 ايام طبت عليه، خربت الاول والتالي. واصل بالقرآن للجزء 17، عاف الجزء 17، للمجلس ما بعد ما راح، بعد شنو؟ طاح له بزل، منا لما تجيب له كريم وتجر السيارة مالته ويتوب واجي متدين، راح للجامع قرأ قرآن، التزم شوية، عنده خشوع، راح للزيارة كذا 4 ايام، تعارك هو ومرته على مود الغداء، تعاركوا على شغلة شنو؟ على شغلة بسيطة، تعاركوا خلاص 3 ايام، يومين انتبه، استغفر الله، شنو هسه انا هذا قدري، مقامي هذا، مو عيب، خلاص تراضوا 3 ايام. هذا يمثل ظاهرة آدم، ذاك القافل يمثل ظاهرة من؟ ظاهرة ابليس. يعني تقول له حرام، شنو حرام؟ لا لا مو حرام، حرام علي، يلا ما لك دخل، شايف؟ ما لك دخل. هسه هو واحد صاعد له مثلا السيارات كذا، اغاني ومحرمات وشنو وذنوب وكذا، تحاكي قافل قافل، هو مقتنع انه خلاص حرام علي الحرام، ما لك دخل. هذا ما الله ما يستقبله، لان هو ما يريد يرجع اصلا.